السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم يوم من أيام مرا جالسة في الدار اللي هي أنا. شنو عملت اليوم؟ فين قضيت النهار ديالي؟ كيف ما كتشوفوا هنايا هذا هو المدينة اللي عاملة بحال الفيلاج فين ساكنة أنا. وكيف ما كتشوفوا الطرقان صغار بزاف، فأنا كانت عندي واحد الصعوبة أنني نسوق السيارة ديالي في هاد الطرقات هذه لأنني ما متعوداش عليهم تماما. ولكن اليوم زعمت وقلت إن شاء الله غادي نمشي، غناخد الطونوبيله بوحديتي وغنمشي في هاد الطرقات وغنمشي لواحد المغازا اللي كيعجبني اللي هو أكسيون في واحد المدينة تقريبا نصف ساعة بعيدة على المدينة اللي ساكنة فيها. ومشيت والحمد لله وصلت بأمان. وهنايا كنوريكم شنو كاين في هاد المغازا هذا أكسيون. واخا انني وصلت وما خديتش يعني ما تسوقتش بالراحه ديالي لانني وصلت شويه معطله وبغيت نرجع لان هنايا في فرنسا الطرقات اللي في الباديه ما فيهمش الضوء، يعني ما بغيتش نرجع في الظلام، خصوصا انني باقا مخلوعه من هذوك الطرقات الصغار. فما خديتش الراحه ديالي بزاف، يعني درت بسرعه في هذا المغازا هذا ورجعت. كيف ما كتشوفوا هنايا انا بزاف ديال الحاجات خصوصا الاواني ديال المطبخ فايته واخداهم من هنا، بحال هادوك الطباصل البويض، الكيسان ديال القهوه حتى هما خديتهم من هنايا. وهادو عجبوني بزاف كنت غنشريهم، ولكن قلت حتى نعاود، ما بغيتش نشري شي حاجه هكذا بالزربه من بعد ندم عليها، قلت حتى نعاود نفكر واش بصح بغيتهم. المهم في هاد المشيه هاد الاكسيون شريت 3 ديال الحاجات فقط. درت كيف ما كتشوفوا ما بقيتش بزاف. هو هاد المحل هذا زوين بزاف، الأثمنة ديالو رخيصة بزاف وفيه أشياء كتيرة للدار بحال الديكور، المواد ديال التنظيف، يعني أي حاجة بغيتوها ممكن تلقاوها هنايا. هاد الطابلة هادي عجباتني بزاف وخديتها، هي فحال الصينية وعندها رجيلات بحال الطابلة. أيضا هادو كنت كنشوفهم في إيكيا كاينين بزاف، كاينين هنا بثمن تقريبا نصف الثمن ديال إيكيا. هاد الصينيات اللي كاينين في ألوان متعددة، الشكل ديالهم زوين، يصلحوا للحلوى وأيضا إلا بغيتو توضعوا فوقهم البارفانات يعني الريحات. الأواني ديالهم زوينين بزاف وحتى الألوان جميلة. كنت خديت فحال هادو في البيض كنحط فيهم الفرomاج والزيت والزيتون إلى آخره في الفطور. هاد الصوينية هادي حتى هي عجباتني بزاف. كنقول إن شاء الله إلا كتاب نقدر نرجع عاوتاني هاد الأسبوع، إلا بغيتو نرجع ونعمل لكم واحد الجولة يعني مدققة أكثر فيها في تفاصيل أكثر، وإلا شريت شي حاجة نشارك معكم المشتريات. إلا بغيتو فحال هاد الفيديو خليوها لي إن شاء الله في التعليقات أسفل الفيديو، غنحاول نرجع لأنني بغيت يعني نشجع راسي ونبقى نخرج أكتر باش ما يبقاش عندي، باش ما تكونش عندي ديك العقدة ديال الخوف أنني نخرج بالليل أو أنني نخرج بعيد، أو لأن ضروري ما نتحكموا في هاد، خصوصا أنا نهضر على راسي، إلا ما تحكمتش في هاد الخوف هذا كيولي عقدة فيما بعد. وهنايا صافي درت في المغازان وخرجت، وكيف ما كتلاحظوا هنا الغروب ديال الشمس راجعة للدار، وواحد المناظر طبيعية جميلة جدًا سبحان الله العظيم. غنحاول أنني نشري هاديك كي تمونطا فيها التليفون أو الكاميرا باش نسجّل، لأن دابا أنا كنت كنسوق وخايفة، يعني كنصور وخايفة في نفس الوقت لأن هاد الطريقة هادي أول مرة كندوز منها. سبحان الله واحد المناظر رائعة جدًا. دايمًا أنا كتعجبني هاد الطريقة هادي، ملي كنت كنمشي أنا والزوج ديالي دايمًا كنصور هاد الطريقة قوة ما كتعجبني. وسبحان الله العظيم واحد المناظر كتريح النفس وكتعطي واحد الطاقة إيجابية. دابا أنا وصلت للدار ديالي وهذا هو الوقت ديال المغرب. واحد السيدة سولاتني أو واحد السيد ما عقلتش قال لي: واش في الوقت ديالك ما كيبقالكش الوقت للصلاة؟ طبعا هذيك حاجة بديهية، كنا كنصليو الحمد لله، هذيك ما غنهضروش عليها. أنا كنحاول نركز على الحاجات يعني المتعلقة بالطبخ والمطبخ، وأيضًا الحياة اليومية العادية اللي
ماشي حاجة اللي مفروغ منها. هنايا كيف ما كتشوفوا كنوجد الوجبة ديال العشاء اللي غتكون واحد الوجبة خفيفة جدًا وسهلة. هنايا قليت شوية ديال الكفتة مع شوية ديال البصلة وشوية ديال الفلفلة بالألوان، وزدت التوابل اللي هي الملحة، الفلفل الأسود، الخرقوم، شوية ديال السكينجبير، وقليتهم مزيان. وضفت شوية ديال التومة أيضًا. غنضيف شوية ديال الزيت البلدية، لأن هاداك اللي دامني لقاتو الكفتة هرّقتو وعوّضتو بالزيت البلدية، ومن بعد غادي نضيف البيض. يعني هنايا عملت واحد الأومليت باللحم والخضار. أيضًا شوفتوني سلقت شوية ديال البطاطا، تقريبًا واحد 4 ديال الحبات متوسطة من البطاطس. غنعمل واحد السلطة اللي كتعجبني بزاف. الوقت اللي تسلق فيه البطاطا هنا عملت واحد السلطة تانية اللي فيها الخس، فيها الكرومب الأحمر، فيها الخيار، فيها حبة ديال الطماطم كبيرة الحجم، وشوية ديال البصلة. بالنسبة للسلطة التانية أيضًا استعملت فيها الباربة اللي هذه كنت شريتها مسلوقة، سخّنتها شوية في الميكرووند من بعد ما قطعتها مكعبات صغيرة وضفت لها البطاطا المسلوقة، زدت شوية ديال الملحة والعصير ديال الحامض. وأيضًا من بعد غادي نزيد شوية ديال الخل. هنايا هاديك النصف ديال البصلة اللي بقات عندي من السلطة الأولى ضفتها لهاد السلطة هادي. هنايا بغيت نستعمل هاد المقص هذا، ديما كننسى ما كنستعملوش. هو فعلًا كينفع إلا ما بغيتيش توسخ هاديك الطابلة اللي تقرّط فيها الربيع، كينفع هاد المقص هذا. هنا قطعت شوية ديال الربيع يعني القزبور المعدنوس. غنضيف شوية ديال الخل، ممكن تكتفيو فقط بالحامض أو الخل اللي بغيتو. غنضيف أيضًا واحد الحبة ديال الطماطم المقشرة حيث لا القشرة وحيث لا البذور، زيد شوية ديال زيت الزيتون وغادي نخلّط. هاد السلطة هادي كتجي لذيذة بزاف. بالنسبة للسلطة التانية غنضيف لها شوية ديال الخل ديال التفاح، تقريبًا واحد الملعقة كبيرة. غنضيف أيضًا هاد الأعشاب اليابسة اللي فيها القزبور، فيها المعدنوس، فيها البصل الجاف. هنايا أيضًا هاد البصل هذا كنت شريته من إيكيا، بصل طايب يعني بحال إلا مقلي هكذا كنضيفو مع السلطة كيجي زوين. وضفت شوية ديال الملحة وشوية ديال الإبزار وزيت الزيتون وخلّطته. هذا هو العشا ديالنا، أومليت بالكفتة وبالخضار، سلطة ديال الخس وسلطة ديال الخضار المسلوقة وشوية ديال الخبز. كنتمنى إن شاء الله يكون الفيديو ديال اليوم عجبكم واستمتعتوا به. ما تنساوش تضغطوا على لايك وتخليوا لي الطلبات ديالكم، التعاليق ديالكم والأسئلة ديالكم أسفل الفيديو، ونحاول أنني نجاوب عليهم يا إما في فيديو خاص وإما في يعني تحت السؤال. كنقول لكم شكرًا بزاف للتشجيعات ديالكم، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.